On a une famille qui se présente à l'élection présidentielle. نخدم كرئيس جمهورية. حتى الآن بدون مهنة. أكبر أرنب. ربطة العنق هذيك ما نحبهاش يعني صراحة. أحسن من أمريكا إن شاء الله. تكون في المرادية. لا يصلح العالم إلا إذا صلحت الجزائر. possible, oui. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي رسالة تاعي تاع ترشح للرئاسيات راح نعطيها لكم، ندير des photocopies ونعطيها لكم وتعرفوا الافكار الواسعة والمعنى الاساسي لهذا المترشح. إن شاء الله نترشحوا للرئاسيات هذه 2019، وإن شاء الله تكون الجزائر أحسن من أمريكا إن شاء الله. بالنسبة لي الجزائر هي قلب العالم، لا يصلح العالم إلا إذا صلحت الجزائر. نخدم في ال poste تاعي ك ingénieur، نخدم كرئيس جمهورية، يعني في ال poste تاعي نستغل الوسائل اللي عندي وماذا بيا، وبديت في خدمة طائرة طبيعية، un avion naturel، درت لها الجناح بالتراب وب les moules اللي عندي نخدم به. هذا برنوس جزائري إن شاء الله يرمز على كل ولايات الوطن. ربطة العنق هذيك ما نحبهاش يعني صراحة. اللي فات كنت أول المترشحين، وهذه مرة ما تريضت ما ترشحتش. Pour une fois, on a une famille qui se présente à l'élection présidentielle. عندنا عائلة جزائرية تكون في المرادية. تعيش شيء يعيش الجزائري، شيء يعيش العائلة الجزائرية. حفيفة عياش تعبة بالوا لان donc حبيت خلينا نهضروا على المرا، هضر لي عند المرادية. دركا قلت لك راني مكلاسي مع العشرة الأوائل. مقريه وبين وبين في رايك؟ أكبر أرنب. و je suis sûr بلي نتوما ان شاء الله اللي تبنيوها. الو السلام عليكم. oui السلام عليكم، معايا شكون؟ راني في وزارة الداخلية، صاي راني تحصلت على الترشيحات تاع الجمهورية. واه واه راه ما عندي توقيعات، واليوم جيت باش عندي مشروع باش جبته لهذا المواطن الجزائري والمواطنة الجزائرية، وإن شاء الله يعطوني فرصة برئاسة الجمهورية، إن شاء الله يوافقوني في 9 في 19 ما 19 أفريل يكونوا معايا في الموعد إن شاء الله. أنا الشيء اللي راني متمنيه كيما هاد الحراقة، نقضي على الحراقة هذو، باش نقضي عليهم نفرض نفسي مع هاد الأوروبيين كيما نقولوا les ambassades، لازم يمدوا الفيزا للشباب باش ما يروحش يحرق. أنا جبت كان طروامي، شحال الرئيس عطاوني، اسمح لي معليش، ناس تلمسان بالاندلس، عندنا المقروط، عندنا القريوش. الا ربحت ماشي ندير وحده، ندير البارود، الخيالة، ندير كلش، ندير الزرنه، ندير كلش، سواء في الغرب سواء في الشرق. انا نتمنى الجزائر تكون احسن من البلد، خير من البلادات الاخرين. سواء اذا كان فيه لست بجامعي وهذا ما كان. لست بجامعي، خبره، لست بجامعي، لست بجامعي. انا كنت نائب مدير، كنت مسير هكذا. Et je pense que l'Algérie a besoin d'un gestionnaire que autre chose. يعني عندك خبرة. بإذن الله إن شاء الله. خبرة في السياسة. بإذن الله. أنا نقول بإذن الله. واش حبيت تقول بالسياسة؟ تقدر تنجح يعني في واش حبيت تقول بالسياسة؟ واش حبيت تقول؟ وشنو هي السياسة؟ وشنو هي السياسة؟ الممارسة السياسية. واش حبيت تقول الممارسة السياسية؟ درك تقول لي par exemple، أنا نقول لك لما الرئيس الأمريكي يقول لك خلصني نحميك، ما تخلصنيش ما نحميكش، واش من السياسة هذه؟ ايا لبس لها انت مصطلح سياسي وقول لي هذه واش من السياسة؟ السياسة الخارجية. نعم ولا لا؟ قول لي واش من السياسة هذه؟ لما نقول لك انايا خلصني نحميك، ما تخلصنيش 48 يعني ساعة ما تقعدش. يعني مصالح. ها؟ يعني سياسة المصالح. صح يا خويا، كل واحد يعرف مصلحته. واش الامل يعني اللي توصل الجزائر ممكن؟ نعم؟ الامل اللي ممكن. والله انا قلت لك، انا قلت لك البرنامج تاعي، المرحلة الاولى هو محاربة الجوع ماشي الفقر، لا لا لازم تفهموا، انا ما نحاربش الفقر، الفقر موجود موجود في القرآن، فهمت، والغنى موجود في القرآن، بصح ربي سبحانه حوس 60 حزب ما تلقاش جعل الجيعان وشبعان jamais. راح تحارب الجوع اولا ومن بعد مرحلة ثانية en même temps. الجوع والظلم. في عهده واحدة. في عهده واحدة الظلم والجوع، والعهده الثانية لو كانت، ولو كان نعاود نولي العهده الثانية واش ندير؟ البرنامج تاعي هو نعلم الجزائريين كيفاش ما يجوعوش وكيفاش ما ينظلموش. السلام عليكم. عرفنا بنفسك اولا. الاسم تاعي، الاسم تاعي بولعبايز احمد، بولعبايز احمد. بولعبايز احمد. احمد. رئيس جمهورية الامام المهدي مبشر من قبل الرحمن منذ 1992، ومنذ سنة 2000 وانا نسعى نجي للرئاسة باش تتاح لي الفرصة باش المرة هذه. إذا هؤلاء اللي قاعدين يشطحوا في رواحهم غير يجبدوا رواحهم. لماذا؟ لأن ربي بعثني. هل الأنبياء كي بعثهم ربي دعوا على المفوت؟ وما يأتي من عند الرحمن obligatoire، يعني حتما ورغما. فكون جيت من تلقائي oui مني منهم، وكي جيت من تلقائي ما رشحش، ما رشحش لاني مطلع واش كاين في الدين. الامارة يعني الحكم مش سهلة، مش ها مع عداو فات واش داروا؟ ما نجحوا منهم الا اثنان بالك اللي قتلوا مسكين بوضياف وشادلي، لان في نيته وما يعلمش الغيب، في نيته باش يتحطوا اللي يطبقوا الشريعة وما يعلمش، بصح في نيته بالك في زوج هي يوحي لي بالسحاب، يعني من نهار بشرني ربي خلي صحابي يوحي لي بها. ومع جبريل كي نزل جبريل والله ما حسبته باللي جبريل، لا حسبت ملك من الملائكة لاني مانيش نبي. وشكون اللي قال لك ترشح؟ وشكون الدول اللي راك تشوف في هذا؟ الدول اللي دعمت هي على كل رسالة مكتوبة علينا، دم الشهداء في عروقنا فقط بسبب تشييد الثورة وكعسكري قديم وحملنا رسالة. وانت شكون؟ انت شكون؟ الصعوبات. انت شكون؟ نعم. ترشح باش تكون رئيس الجزائر ولا رئيس العالم؟ لا، رغم انني رئيس العالم ولكنني اكون رئيس بلادي، بلاد الشهداء الابرار. يا استاذ بارك الله فيكم. بصح jamais شفناك. سؤال فقط. نعم. انت يا جزائري. نعم. تحفظ النشيد الوطني؟ نعم. شحال فيه من مقطع؟ واش النشيد الوطني؟ فيه 3 مقاطع قسما. نعم يا استاذ، انت بحكم راك رئيس العالم راك تعرف لغات العالم. نعم. تتقن اللغة الانجليزية؟ اتقن 12 لغة لانني استنتاج عالمي. ما هي اللغات اللي تقن؟ اللغات مثلا اهضر لي مثلا باللغة الانجليزية مثلا. ندخل العربية، الفرنسية، الانجليزية، الايطالية. هضرنا شوية بالانجليزية. I am people Algeria. I believe my country. My country Algeria is very good country. Is economy international. شحال خسرنا من شهيد في المعركة تاعنا ضد الاحتلال الفرنسي؟ خسرنا 100 مليون شهيد، لاننا عندما دخلت لان عندما دخلت الاستعمار الفرنسي بقى 10 ملايين من الجزائريين، وبعد قرن تقلص الى 3 ملايين، يعتبر مليون 100 مليون شهيد وفيات، لان 10 ملايين في قرن يولوا 100 مليون، اليس كذلك؟ من الدول اللي ترأس بومدين، الاسم هو اللي بومدين، اللقب عيدون. شو خويا العزيز، انا جيت نقدم الترشح تاعي للانتخابات الرئاسية افريل 2019. منذ بلوغ السن الخامسة وادركت ان اسمي اسم ينتمي للامة، كان عندي ادراك كامل ويقين شافي باللي في يوم من الايام بين نواجه تحدي. التحدي هذا اليوم جا وقته. الوالدة الله يذكرها بخير شافت رؤية، جا عندها الرئيس هواري بومدين رحمه الله، قال لها بايزيد عندك مولود سميه عليا يكون فال تاع خير للبلاد. تسمى انت هو الفال الخير تاع الجزائر. المستقبل هو اللي يحدد، ما نقدرش نعرف. فاش راك رايح للبلاد؟ راني غادي ركبه، ممكن طاكسي، ممكن train، لانه الستة اللي اجتمعوا من اجل تفجير الثورة الجزائرية ما كانش عندهم حتى السلاح الابيض، بغض النظر عن المال والممتلكات. اليوم لكان نقولوا لكل زمان رجاله، سواء تمشوا في طريق الرجال، سواء نقولوا احنا نعترفوا. كلمة للشعب الجزائري، بسم الله الرحمن الرحيم، لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم تؤمنون بالله. السلام عليكم. حمودك الله يسهل. البرنامج دوك ما نقدرش نسبق لك الاحداث، بصح من بعد نوعد الجزائريين كامل بوعده. مش عارف، كان اللي يبغي الطعام، كان اللي يبغي اكل ماكولات واحد اخرين، كل واحد دير لهم وحده. هما كيما يبغوا، كيما يبغوا هما ال plat اللي يبغوا. صالحة مرميوي، جيت باش نقدم ترشيح لرئاسة الجمهورية. وثاني شيء هو السجون، غلق جميع السجون، غلقهم ما عدا فترة السجن تكون اللي عنده أقل من سنة عنده الحق أنه يسجن، أما فوق سنة بالنسبة اللي عندهم المؤبد وعندهم هذوما المفروض أنه يطبق القصاص في القتل. أما البقية اللي عندهم قضايا أخرى يحولوهم دول أخرى كما يدير الصين، يتحول مساجينها للخارج باش يخدموا، يحولوهم دول أخرى تخدم. هذو المساجين علاش قاعد 10 سنين 20 سنة 30 سنة هو ياكل ويشرب وراقد؟ راهم داروا أزمة بطالة خانقة. حتى في الزواج، يعني سن الزواج راهو من 18 الفوق، علاه وحده كبيرة طويلة جام كاملة الانوثة علاش ما تزوجش؟ حتى يشعل الفساد. جيت ندير استثمار، رامي نترشح. وكي ترشح انت واش دير للجزائر؟ اخويا عندي برنامج تاعي. وشنو؟ البرنامج تاعي انتم تحوسوا على les jeunes. راهم les jeunes. البرنامج تاعي جميع واحد عنده 40 سنة وماشي متزوج نحي له التعب اللي تعبه 40 سنة، نعطي له دار، مراة صالحه، ماساج، وحتى ل 80 سنة ما يخرج من الدار، 80 سنة بغات تموت براسك. البرنامج ال deuxième عندي جميع البرنامج ال deuxième سنة بالعقل، جميع واحد عنده دراهم نرجعو فقير، والفقير نرجعو عنده دراهم. برنامج ال troisième مع الحرقة، الناس ما تزيدش تروح تحرق، الدينار الاورو رجعو يتمرمد، الدينار نقلبوا لي يروح القور هما يوليو يحرقوا هنايا ماشي حنا نحرقوا. والبرنامج ال quatrième تاعي ندير فيلا في وسط الجبل، نشري شاكوزي كبيرة، ندخل للداخل، ها المساج، نتقلش، ها برد قديم، ها 40 سنة راحوا خسارة من حياتي، ها التكماش اللي تكمش، حتى نتفنفن ربي رقبة مليحة ونخرج. لو كان نحكي لك ما تامنش. الشيء اللي درته، الشيء اللي درته كان غير رايس وانا اللي يعلم شي درت. انا كي نبغي ندير حاجة رسالة موجهة السيدة الى فخامة رئيس الجمهورية، واتي ورقة بيضاء نكتب شتا فيها نسني ونبعث. كان كيما في بالنسبة للامن ولا الدارك، جاتني فكرة قلت لهم ديروا البياري، فرقه البحث والتحري، داروها. كما بالنسبة للسكن جات في بالي يديروا الراتب الادنى باش تقد تستافد من السكن الاجتماعي هو 24000 دينار، طبقوها. كان شي صوالح نخمم تجيني فكرة نرسلها يطبقوها تولي برنامج. هذا الوحي هذا كافكار هذه راه في مده طويلة نكون كما يقول لك قاضب، ماشي قاضب، ماسك ورقة ويجيني فكرة كوحي الهي نكتبها. شفت الناس يترشحوا هكاك يعني ما عندهمش مستوى، كيما يقولك شغل مهزله هكايا يجيو يترشحوا. انا بكل صراحة انا وين لقاوني الشعب من منا قال لك يا ودي مين انت ترشح، كي عادوا الناس يجيو من كل بلاصة يترشحوا، mais انا عندي كيما يقول لك صافي. كي تجي ترشح انت نحيت المهزلة. bien sûr دوك بكل صراحة ماشي نقولوا نحينا المهزلة، دوك الانسان يكون يعني كي يهضر ماشي قال انا نجي نترشح باش ناكل لحم، واحد يقول جي ناكل حوت، واحد يقول له كذا. لازم ما انسان يكون عنده برنامج مليح شوية. في الحومه واش قالوا لك انت؟ يا خويا partout انا وين لقاوني قال لك مين انت ترشح روحك، هم يلعبوا كامل كاع نلعبوا كاع نرشحوا وحدنا كاع ورا ميوركان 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 même الا كان حب يديها الرايس معليش حنا رانا مع الرايس ورا problème، ما كاش problème كاع في البلاد. واك ضامنها عطيك ديها رايس؟ دوك ضامن ربي، دوك كيما يقول لك انتخابات هما اللي يفصلوا ان شاء الله، الا رمينا خطوة مليحة ان شاء الله. صح. لو كان تولي رئيس واش دير الحاجة الاولى؟ يا خويا الحاجة الاولى بكل صراحة نقول لك الصح، الناس راهي تداوي على برا، فهمت كيفاش؟ والناس ما تداويهم لهنا تموت الدواء ما كاش. انا بكل صراحة نفصل في هذه القضية، الناس كاع تولي تداوي في الخارج وتداوي هنا وفي الخارج. المحابسيه باذن الله كاع نتلقاهم، نعاود صفحة جديدة. les étudiants اليوم يقراو الدور ب 400000 يودي 5 ملايين وكل عام يروح يحوس، فهمت؟ والمحابسيه كي يدخل الحبس خالص. العسكر تولي 3 mois، ما كاش هذا عامين ولا عام، 3 mois. الحج يولوا الناس اللي عنده 50 سنة و60 سنة يروح باطل، انا نخلصهم له، فهمت كيفاش؟ وكاين وكاين الساكن ما كاش الكرا، نبدلوا سكنه ما كاش كرا. الجمهورية يا ولدي، ايوا ايوا. هذا محمد السلام، هذا رئيس الجمهورية المرشح تاعنا من بلدية سبدو، سي احمد، فنان artiste، نديروه رئيس والسلام. واش باغي نديرو له؟ كلمة سي احمد. شوف يا شباب، على بالكم ما تسيبوش واحد من غيرنا، روحوا معايا ما خصكم والو، ديركم la liberté totale، الا sauf حاجة اللي ممنوع، اللي ما يبغيهاش القانون، اللي ما نقدرش عليها. بغيت تشرب، بغيت تزهق، بغيت كيما تحب، دير واش بغيت. نعم. تبغي تصلي الله يسهل عليك، تبغي الكباريات ها الكباريات، دير كيما واش راك باغي، دبر راسك. هيا صحيح. نحبكم يا شباب، نحبكم يا شعب، نحبكم يا شعب، نموت عليكم يا شعب. هيا احمد وحدية، ايوا ايوا ايوا.